ناري وعلى فضيحة، واه يا ناري وعلى فضيحة، ويا ناري وعلى شوهه. وحط لك يوسف في السطل واللي جاي طل، حطوا لك يوسف في السطل واللي جاي طل، وبينكم على حقيقتكم يا الناموسه والبقه. وتحياتي للقنوات اللي كانوا عارفينكم وعارفينكم علاش كتمشيو، وتحياتي للجيران ديالكم، تحياتي للجيران ديالكم. قال لك اخوتي اخواتاتي، الشوهه اللي دار لها في الباب وردها، ردها سارده، ردها سارده البقه، ردها سارده. فين راه جوابك؟ جوابك علاش ما رديتيش على يوسف؟ حيت بينك على حقيقتك، بينك على حقيقتك يا البقه، يا المدلوله د العيالات، يا اللي هزيتي الشنطة وجلابه وجاية عند بوكريشه، يا المبهدله ديال العيالات، يا المبهدله، ولا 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 على المبهدله. وحطوا لها في السطل واللي جا كيطل. اهلا وسهلا بالمتبعين ديالي الناس العزاز، عطيوني like و partage فضلا ليس امرا. والتحياتي للمتابعين ديالي، ودوبلوا لخوتي التعاليق، الله يسهل عليكم خوتي. باش غتقولوا هاد الشيء راه خرج، هاد يوسف خرج باش يدير ال buzz، باش يتشهر، باش هذا هو مشهور. ولكن باش تقولوا على حسب الادسنس، الادسنس ميت هاد شهر واحد، ميت هاد شهر واحد وشهر جوج راه ما كاينش الفلوس نهائيا. ما كان حتى واحد في القنوات عارف هاد الشهوره كيكونوا ما فيهمش الفلوس. عارف باش يقول لك شي واحد لا راه باغي يخدم، باغي يدخل الفلوس، باغي الادسنس طالع، باغي يدير، باغي يفعل، ما كاينش هاد الشيء. راه دار لها الشوهه في الباب، هذيك البقه، هذيك المدلوله، هذيك المدلوله ديال العيالات اللي كدير انتباه، اللي كدير انتباه وباي هي حاجة كتخدم، اي هي حاجة. واش شتي يا يوسف باش خدمت لك بامك، خدمت لك بامك، بينت امك فاش كانت لابسه حق الله، بينتها غير بالكبوط والسروال، وفي الحمام، في الحمام بينت امك، وهذيك اللقطة ما حيدتهاش، وكتبين اي هي حاجة باش تخدم هذيك البقه، هذيك البقه اللي راه هذيك المدلوله كخصها تجر المتابعين وخصها تجر الناس باش يهضروا عليها. ولكن بينك على حقيقتك وردك سارده. افهمتي يا المدلوله ولا ما فهمتيش؟ والنميميسه ذنوب القنوات وذنوب المتابع وذنوب الناس اللي خسروا بنادم، والناس اللي مساكن مراضين، والناس اللي راهم في الطبيب. واحد القناة كتطلع، واحد السيدة كتطلع مع خديجة، مع خديجة اللي في فرنسا، قسما بالله خوتي لا مسكينه راها ناعسه في الطبيب. سبب من سبب هاد الناموسه الخامجه، سبب هاد الام المدلوله، هاد المدلوله اللي دارت في القنوات ونسات الخير ديال القنوات ونسات الخير ديال المتابعين. اخوتي وخواتاتي راه بكم كنطلعوا بكم كنهبطوا، وما تثقوش اخوتي وخواتاتي في هاد الشيء اللي كيخرجوا هاد الناموسه وتخرجوا هاد البقه. حيت هاد البقه المدلوله كانت جاية على خدمة، كانت جاية خوتي وخواتاتي، وراه حطوا لها في السطل واللي جا كيطل، اللي كتعاير خوه قالت لك كتعايروا بالشماته وتعايروا بهادي وتعايروا بهادي، ولكن عبر عليك المديليله، عبر عليك المديليله وقال لك انت اللي جاية وعارفه راسك علاش جاية. افهمتي ولا ما فهمتيش؟ باغية تخدمي له بمو، ايوا اجي تسمعي على مو. علاش؟ بحيت ديك المراة كبيرة في التقار، نتوما جلستو كتمرمدوا له فمو وكتخرجي باللايفات ديالك وكديري راسك باللي كتهضري نتيا بالصواب وهذا، وانت كتبيني غير السن، كتضحك للسن وقلبك فيه الخديعة. ومني كتلاقي قال يوسف، السي يوسف، الميمه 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 لاباس الميمه، وفي الفيديوهات الميمه وفي هذه، وانتي انتي يا الحنشه، يا الحنشه يا اللي جمعتي على ظهرهم الفلوس وجمعتي على هاد الاسرة الفلوس، غتمشي فين ترباي؟ حيت ساعتك قربت، شتي ساعتك قربت المدلوله. خليكم اخوتي مع يوسف حيت كاين اللي ما سمعوش. ما بغاش يجاوبني. علاش؟ سمعوه. علاش غادي نجاوبك؟ ياك حنا ما مزيانينش، ياك حنا غادي تطلقي خويا الشماته، راه شماته بصح ما كذبتيش، غادي تطلقيه حيت انت هو اللي وحلك لهاد اللي جابك لهاد الصداع، واخا انت اللي جيتي النهار الاول برجلك. سمعوه. انت اللي معيطه له وانت اللي قبلتي على هاد الشيء كامل. هاي فين غديري وجهك البقه؟ فين غديري وجهك؟ سمعتيه قال لك انت قبلتي على هاد الشيء كامل. شنو هو اللي قبلتي على هاد الشيء كامل؟ افهموا يا المتابعين، افهموا يا الناس، افهموا يا اصحاب القنوات. وعيا من القنوات يديروا لكم انتباه، ولكن عاقوا وفاقوا شي وحدين اللي دابا خرجوا مع يوسف وكيقولوا بصح يوسف ما كيقولش كذوب، يوسف ما كيقولش كذوب. اخوتي وخواتاتي، وراكم شفتوا ال live اللي خرج به، الفيديو اللي خرج به، خرج شاعل ما عارفش راسو شنو كيقول، حيت هاد البقه خرج خدمت باش ما كان خدمت. بغيت غير نفهم علاش كتشعلي كتقلبي الناس ضدنا حنا اللي حنا اول مساند ليك. الله سبحانه وتعالى. علاش خويا بوكريشه هو اللي يزيدك لهاد المشاكل هذه، ولكن بوكريشه ما كاينش دابا، حيدي من المشاكل. علاش زدتي؟ ما تبقيش غاده فيهم، زايدة فيه، حيت انت عاجبك المشاكل، ما تحمقينيش. ويوسف قالت لك جاية شاعله المشعل، قالت لك جاية شاعله المشعل، شتي قالت لك جاية شاعله المشعل. وكلمات هما كانت كتوصل كلام اللي كانت كتوصل، ولكن والله تيحطوه لك في السطل واللي جاي طل. فهمتي يا البقه؟ انت عاجبك هاد الصداع، عاجبك هاد المشاكل، هكاك كتخرجي كتقولي الناس ما تصالحناش. التنازل كاين، تلاقيتو المحامي، تلاقيتو في المحكمة وهضرتو وضحكتو وهادشي كامل ما شفتوش بعيني، حيت انا ما تنكذبش. جيتي وقلتيه لي بفمك يا وتقول هادشي ما كاينش، هذاك السيد هذاك راه تيكذب. سمعوا ياهن موسى كانت كتلاقى. نعرفك ناضيه، حط هذا الفيديو قول لهم لا هادشي ما كاينش، بفمك كتقولي لي جات لعندي وكتضحك معايا وكتهضر معايا. استفد من خدمة. سمعتوا اخوتي وخواتاتي وحبابي وحباباتي، غداره والله العظيم الا غداره، والله الا غداره، غداره غدارين غدارين بجوج بيكم. اخدمتو ودخلتو الفلوس وكديروا شي حاجة باش القنوات يهضروا عليكم يا المدلولات، يا المدلولات. ما بغى يكون نتهموا دابا بزينه المحارم، بنت ولا راجل، نتهموا بزينه المحارم ونحط عليه الباطل، وفي الاخر تحكم عليه البراءة المحكمة، ويجي ويقول لي الله يسامح ما يتابعنيش، نتحداه كما بغى يكون النوع ديالو، واخا يكون ما عرفتش كيفاش داير، ماشي غير ديوتي، واخا يكون ما عرفتش شنو. وبيعوك العجل الناموسه ونوميسه، وبيعوك العجل وما بقيتي لا مهنة ولا مهله، ابيعوك العجل يا الناموسه. وهكاك بغيناك يا الناموسه، يا الخامجه، يا الخامجه اللي خدمتي على ولادك وخدمتي على راجلك وما خليتي ما خرجتي يا المدلوله د العيالات يا المديليله. ولكن التحياتي الناس اللي كيحطوه لك دابا، كيحطوه لك حيت انت غداره. ما يتابعنيش، انا نتحداه، انا نعطيه التحية. يسرى وبوكريشه شنو طلبوا؟ طلبوا لبنى تدخل الحبس ولا طلبوا رد الاعتبار ديالهم؟ شوهتوها، شوهتو ديك البنت. شنو دخلها في هذا الشيء؟ لبنى حيت هما حرضوا وام يوسف حرضات في الاخرى ما يديرولهمش، ما يديروش التنازل، والاخرى غادي تكمل. وكملي، حنا بغيناك تكملي في هذا الشيء، كملي كملي. الا ما كملتيش راكي ماشي مرا، الا ما كملتيش راكي ماشي مرا. كملي في هذا الشيء وصيفطي الزبل كامل للحبس، وكلشي هبط للحبس، والله ما هبط كلشي للحبس. ما نعرفش خويا الحبس انت عاد خرجتي منه، تفهمنا؟ ياك هذا الحبس الولاد صافي الاخر اللي خرجوا الاسرار ديالهم، صافي كلشي بغيناه يهبط للحبس. خي ناصر مع كامل احتراماتي ليك، عزيز عليا وصديق ديالي، وقلت لي غادي تجي عندي الفاس ورحبت. هنا غنواجبك على ناصر في الصراحة، هذاك الانسان هذا كيحلل الفيديو كيما بغى هو وكيقولوا. دابا هذا هو ال défaut ديالكم نتوما، باش ملي كيجي مع شي طرف ولا كيجي مع هذا كتوليو تردوا على صحاب القنوات، ها نتوما جيتو هذا، ها نتوما على هادو زيرتو بزاف، حيت بنادم الا شاف معاه وكديما هازه في السما وديما هذا كيعجبو الحال وكتنفخ. ولكن واحد النهار يهضر في كلمة الحق كتوليو تقولوا داك الانسان ما صالحش، هذاك الانسان ما صالحش. لا، هو كيحلل الفيديو وكيشوف داك الشيء اللي كيخرجوا به. هنا غندوز هاد الكلمة خوتي صافي، هذه هي ثالثة الاخر ديالها. لبنى راك عيقتي بزاف، وراك كديري واحد الافعال شيطانية. انا بغيت تجي تعيطي لي من ورا الفيديو وتجي تبري لي، حيت داكشي ما غنعرفو عرفتو. عرفتو عرفتو عرفتو، شفتو بعيني، ما محتاجش تجي تشرحي لي شي حاجة، شفتو بعيني. انت كتمشي كتخوري الناس علينا. هكاك هكاك وليدي هكاك. يديروا هاشتاغات ضدنا ويعايروا لي فمي ويعايروا فيا ويعايروا في اختي، هادشي كامل حيت حنا كنوضوا معاك مع 6 الصباح وكنمشيو معاك للمحكمة. انا ما عمري جبت خوت اخوتي حيت عليا افتقار ما كنعرف دوك الناس. كينوضوا كيبداو يعايروا فينا وكيبانوا البوله اللي شاعله وسط الظلام. تفاهمنا؟ تفاهمنا واضح. شوفوا والله العظيم الا هاد الولد هذا الا كيقول كلمة الحق، كيقول كلمة الحق. وولي اللايفات يا يوسف، ولي اللايفات ولي الارشيفات باش تشوف امك عريانه. ولكن دابا يحطوا صحاب القنوات، دابا يحطوا صحاب الحال، كلشي راه كيبقى في الارشيف. حيت كانت باش ما كانت تخدم، وبنت خوك، بنت خوك اللي عراتها غير بالسوتيامات، غير بالسوتيامات وقفزت وما مسحت لا live لا حتى شي حاجة، تسالت على خاطرها حتى اللي تهز، حيت استغلاليه وخدمت باش ما كانت كتخدم، باش ما كانت كتخدم. تفاهمنا؟ تفاهمنا واضح. المهم باش ندوز لك خويا ناصر، عصبني الفيديو ديالك اخويا بالرجوله، هو اللي فرق على الراس ديالي خويا. تتجي بزاف مع لبنى، هضرتك كتجي بزاف اخويا ناصر. علاش يا ناصر؟ علاش يا ناصر كتجي بزاف؟ علاش خوتي؟ كندوز هاد الاشارة باللي يضربوا لي الفيديو. ايه يا البقه، حصلتي حصله، حصلتي حصله ما كانش على الحسبان نهائيا. حصلتي حصله لا انت لا الناموسه، لا انت لا الناموسه. بزاف بزاف. شحال قد هاد الاسرة تكاردي، وشحال قدها تكاردي، واش راه بزاف هادشي، اقسم بالله حتى بزاف. شوفتو ديك البنت بغات تخرج منها. دخل الحمام بحال خروجه، دخل الحمام ماشي بحال خروجه. الناموسه. المهم لبنى الله يرحم لك الوالدين، وقفي هادشي، وقفي وقفي هادشي، وقفي. ما تبقاش تجي تبخي، ما تبقاش تجبد تبخي هكا شوية كتصوت، تبقاي تبخي وهذا والتنزلات وانا وهما ما بغاوش وانا غنمشي فيها. راكي مشيتي فيها، راكي ما خليتي ما قلتي ليها، ما خليتي ما تعايرتو، ما خليتو ما تنقرتو، ما خليتو ما درتو. الا كنتي ما باغاش تمشي فيها، ياك بوكريشه النهار الاول اللي دخلك لهذا الشيء، وملي يقول لك طلع بوكريشه يطلعك لل troisième étage ويقول لك لوحي راسك ولوحي راسك. لا ما تقدرش. وملي انت ما باغاش هادشي ما تدخليلوش من ال départ، ما تجيش كاع، راك كتشوفي كلشي بعينيك وراكي كبيرة وبعقلك هكاك وليدي. سمعتو؟ ما تجيش، ما تجيش اختي، ما تجيش. وفي الاخر ترجعي لنا حنا اللومه. الله يرحم لك الوالدين، حنا قادين بهمنا، حنا فهمنا وقادين به. الله يرحم لك الوالدين. الله يكات، الله يكات اخوتي، الله يحفظكم. عمري نويت نهضر معاك في حالك، ولكن عيقتي وعيقتي وبزاف وبزاف بزاف. انا كعيت عليك صافي، كعيت عليك ديال بصح. الله يرحم لكم الوالدين. الا كان معاود بعقلو، الا كان معاود مسطي تصنت يكون بعقلو. الله يرحم لكم الوالدين. ويسرى الا ما بغاتش دير الصلح راه من حقها. من حقها خويا يوسف، راه من حقه. من حقها. دخلت للحبس راه دارت علاش؟ ها المعقول. ولا سامحوا بعضياتهم الله يسهل عليهم. هكاك سمعتي يا البقه؟ قال لك الا دخلتي لسويسرا راكي درتي علاش؟ محيت الارشيف ديالك ما كيرحمش، الارشيف ديالك ما كيرحمش لا انت ولا الناموسه. محيت خدمتو على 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 راسكم كاملين، خدمتو عليه، ما خليتو ما قلتو، ما خليتو ما قلتو. يا الخامجات، يا الخامجات، يا المدلولات ديال العيالات، يا المديليلات، يا اللي خنزتو فاس، خنزتو فاس بهذاك الكلام ديالكم اللي كترادو. دابا عاد حليتو، هانتوما سمعتو الفرشة اللي دار لهم، قال لك كانوا كيتلاقاو كانوا كيتسالموا، ووحده طاحت على وحده على الراس، وقالوا المسامح كريم، وهما بنات الحرام في عيلهم ادخلوا الفلوس على الجالية المغربية. المصة المعلومة اللي كتبان دابا كتغوت اخوتي وخواتاتي، شحال جمعت البقه الفلوس، شحال جمعت البقه الفلوس اللي ولات عاوتاني معاهم، ولات الناموسه عاوتاني. قال لك كتكتب تما وكتطلع معاهم وتهذا. شتي الناموسه الا ما غياكلوك لحم وغيلوحوك عظم، ولكن شوف ساعتك قربت، الساعة ديال قربت، غا كتقلبي دابا من هنا ومن هنا. اندمتي في النهار اللي خرجتي هادشي، كنتي سمعتي للناس اللي كانت كتقول لك وياك سيري تخبعي حشومه. تخرجي هاد الشيء، حشومه تفضحي بنتك، حشومه تخرجي تخدمي بهاد الشيء. الا كتاب على بنتك المكتاب كتاب، ولكن تعجبك البزبوز ودخلتي على بنتك البزبوز ودخلتي الفلوس ودخلتي المفالس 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 المفالس، ولكن هانتي كتخلصي بلاصة المفالس. ما فهمتي يا الفالسه ولا ما فهمتيش؟ وكي قالها يوسف وكي قالها الاخ ديالك يا الناموسه، يا الناموسه الغداره. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ بالحق الذنوب ديال الوالدين، الذنوب ديال الوالدين اللي كما درتي لامك ها هو ربي كيديروا لك، كما درتي لهم ربي كيديروا لك. يا الناموسه غادي تكتب البارح عند خديجة. ايوا راكم شتي الجاره اللي طلعت اللي حطاتو لك في السطل واللي جاي طل، وقالت لكم الشوهه اللي دار البقه في الدروج، وقال لها التبهديله وما خلالهاش، ما خلالها غير اللي رقدت، حيت نتوما ما تستاهلوش، ما تستاهلوش. شتي كنت بحالكم انا نمشي نغيب نهرب من هاد اليوتيوب، حيت فضيحتكم كبرت وخنزتو خنزتو خنزتو اخرجتو في هاد اليوتيوب، طلقتو الودحه، طلقتو الودحه الودحه، شتي الودحه طلقتوها، ولكن عندكم الوجه كتخرجوا مصنطحين وكتخرجوا هذا وكتلوحي لهم الكلمات وكتهضري بالتويولات وتوصلي بالتويولات وتهذا باش تجري هاد المتابع، وهاد المتابع مسكين طيحيه، وهاد الميمه ناعسه في الفراش زيدي مسكينه طلعي لها السكر وطلعي لها كوليسترول وطلعي لها بزاف د الحوايج، ولكن ساعتكم قربت. خوتي وخواتاتي تحياتي لكم وبسلامه عليكم، وتا وحده ما دير البنت كبدتها هاد الشيء الكبده المعاوده. تحياتي لكم عليكم يا الناس العزاز.